خير يا عكاش؟ خير يصيبك ان شاء الله. بدي اشوف الزعيم ابو العز. تكي. يا ابي. خير يا ابي. عكاش وثلاثة من رجاله دخلوا على السوق. شو الحكي؟ هو طالب يشوفك هون بالمضافة. خليه يفوت. يلا يلا. شرف. السلام عليكم، شلونك يا ابو العز؟ اهلا وسهلا عكاش افندي. خير؟ خير يصيبك. شو ما في تفضل يا زعيم؟ تفضل. الحكي من راسي لراسك، يعني ما بدي حدا معنا بنوب. شو قصدك عكاش؟ عزو، تركنا لحالنا يا ابي. بس هيك ما بصير يا ابي. عزو. ماشي. شفت يا ابو العز، لو كنتوا عم تدفعوا الاتاوي كنا حميناكم وما كان صار اللي صار. وانت شو عرفك باللي صار بالله يا سيد عكاش؟ لا، هي ما حبيتها منك بنوب. عكاش انا يا.